سمعوا هذا الاجرب يقول على كربلاء. اليوم كسرنا باب كربلاء، كسرنا باب كربلاء. ولك الوسخ ابن الوسخ، تروح 60 فدوة لكربلاء، انت وعشيرتك ودولتك وشعبك بالكامل يروحون 60 فدوة لكربلاء. يعني هي مباراة كرة القدم، فوز وخسارة. نتجونا هنا للعراق نعطيكم عيوننا، تالي ما تالي هيك تجازونا. بس والله العظيم تبقون حاقدين لحد اخر يوم من عمركم، حتى يشوفون العراقيين اخلاقكم السز. لا عندكم اخلاق، لا عندكم ذمه، لا عندكم ضمير. دخلت السياسة ودخلت الطائفة بكره القدم. هي مباراة تبقى فوز وخسارة. انتم لا فزتوا علينا، ولكن احنا اعطيناك اياهم اصلا، احنا اعطيناها لكم. وحق محمد لواعيبنا تعبانين كان كسروا خشومكم مثل الكلاب خلوه.